ايه يا حبيبتي، هتعملي لنا اكل ايه النهارده؟ انا بصي، انا بقالي فتره كبيره قوي نفسي اكل الخبيزه، ونفسي اكلها من ايدك انت بالذات. يا ريت بقى يا حبيبتي النهارده تعملها لنا، وقولي لنا هتعملها لنا ازاي؟ خبزت ايه يا حبيبي؟ انا بعرفش اعملها اصلا. ازاي اقولك على طريقتها وانا ما بعرفش اعملها ومش بحبها؟ انا عارفه اللي انت بتحبها كويس جدا. احنا ممكن نشوف حد متمكن فيها كويس قوي ويعملها لك. تمام. وممكن ادوق منك حاجه بسيطه، بس انا مش بحبها. هي الخبزه دي مش زي الملوخيه، صح؟ بجد يا حبيبتي مش عارف اقولك ايه، انا تعبت. يعني انت ازاي مش عارفه الخبيزه؟ دي المفروض الحاجه اللي انا بحبها، المفروض ان انت تعملها لي. ازاي اشوف حد بره يعني يعملها لنا احنا الاتنين؟ ازاي؟ ده كلام يتقال؟